Bonsoir عليكم، نهاركم زين. كما عودناكم كل يوم في وصفات متنوعة، اليوم جيناكم بوصفة بنينة وهايلة يحبوها الكبار والصغار. وصفتنا لنهار اليوم اللي كانت محاجب الكسرة خسيس. نروح لطريقة تحضير المحاجب تاعنا اللي كنت حضرتها لكم من قبل، محاجب بالملاوي. اليوم حضرت لكم محاجب كسرة الخسيس. بسم الله، نبدو على بركة الله تحضير العجينة. نحتاج في العجينة 3 كيسان سميد، 2.5 كيسان فرينة، نخلطوهم مليح مليح. نضيفوا لهم 3 ملاعق صغار ونصف ملح، نضيفوا لهم ملعقة صغيرة ونصف خميرة الكسرة، نخلطوهم مليح، نضيفوا لهم الزيت ونخلطوا المكونات تاعنا مليح، نخلطوهم ناشف في ناشف. هنا نكونوا دفينا الماء تاعنا، نحطوا في الكسرة في السميد تاعنا، الخليط تاعنا نحطوا فيه الماء، نضيفوه تدريجيا لنتحصنوا على قوام عجينه كيما العجينة تاع الكسرة. نعجنوا العجينة تاعنا مليح مليح، نحطوها ترتاح ونروحوا طريقه تحضير الحشو. بسم الله، في الحشو تاعنا نحتاجو 3 حبات بصل كبار مقطعين، زيت، ملح، فلفل اسود، نحطوهم يتقلاو. وهنا نكونوا قطعنا حبة طماطيش الى قطع رقيقة ومعاها 2 حبات فلفل، نضيفوهم مع البصل، نضيفوا لهم نصف ملعقة كبيرة ثوم، نضيفوا لهم طماطم مصبرة، نصف ملعقة كبيرة طماطم مصبرة. نخلطوا الخليط تاعنا، نخليوهم يتقلاو مليح مليح على نار هادية. لكان نشفت لك الشكشوكة تاعك هنا، ضيفي فنجان ماء سخون وخلي نطيب الشكشوكة تاعك. هنا نضيفوا الهريسة اختياري، اللي يحب الهريسة، اللي يحب يضيف زيتون أخضر مقطع اختياري، اللي يحب يضيف thon ولا viande hachée اختياري. أنا استعملتها بالشكشوكة. بعد ما تطيب الشكشوكة تاعنا، نجيبو الكسرة تاعنا نحلوها بالطريقة الموضحة في الصورة، الخبيزات مدورين، نضيفوا الحشو تاعنا، نحطوا فرماج. انا استعملت فرماج قطع، اللي يحب يستعمل fromage râpé، fromage قطع اختياري. هنا العجينة تاعك كي تحلي الخبزة تاعك تحلاها رقيقه رقيقه، مشي كيف الكسرة تاع الخسيس، لانك راح تديري زوز فوق بعضاهم. هنا الحجم تاعهم لازم كي تحطيهم فوق بعضاهم يجوا حجم تاع خبزه تاع خسيس، ما يجوكش اكثر. نحلو الخبزة تاعنا، نضيفوا الخليط، نضيفوا الجبن، نحط فوق منها الخبزة الثانية ونطبقوها، ونحكموا لها الحواشي تاعها بالفرشيطه. هنا نكونوا حاطين الطاجين تاعنا يسخن، نحطها تطيب، ولا تستعملي طاجين الحديد، من الاحسن طاجين الحديد. تحطي الخبزة تاعك تطيب فيه، تبقي تقلبي وتقطعيها. وما بقالي غير نقول لكم bon appétit. ما تنساوش تجربوا وصفتنا، صدقوني ما تليق غير هذه الوصفة في هذا البرد. معشوقة الجماهير هي المحجوبة بجميع أنواعها، بكسرة الخساس ولا الكسرة الملاوي. ما عليكم غير تجربوها وتخلوا لنا رايكم في commentaire. ما بقالي غير نقول لكم bon appétit. ما تنسوناش في les j'aime، les commentaires، bien sûr abonnez للقناة، وسلام. Bonsoir عليكم، نهاركم زين.